المزمور الثالث. ربي، شحال كتار عدياني وشحال كتار اللي كيقلبوا عليا، كتار اللي قالوا عليا الاله ديالو ما غاديش ينجيه. ولكن ربي انت الدراقه ديالي، انت العز ديالي وبيك راسي مرفوع. بصوت عالي كنطلب الرب، ومن الجبل ديالو المقدس هو كيجاوبني. تكيت وهو يديني النعاس، وفقت حيت الرب كيعاونني. ما غنخافش من الالاف الناس اللي داروا بيا من كل جهة. نوض ربي عتقني الهي، انت ضربتي كاع عدياني في وجههم وهرستي سنان المشرارين. النجاره من عندك ربي، مصاب البركة ديالك تكون على شعبك.